السلام عليكم. اليوم رانا أمام مقر بنك البركة بباب الزوار، حيث أنه فيه الأشغال نتاع الواجهة مازال يعني ما انتهتش. وهنا رانا نشوفوا هذا الشكل الجميل اللي راه يعني يزين المقر نتاع البركة، بنك البركة. ونخليكم مع بقية الصور، والسلام عليكم.